السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله غنديرو هاد الزويقه. هي لوايه وهي صغيره سهله، كتطلع دغيا، زعما كتخدم دغيا الا بغيتيها. ان شاء الله نبداوها ونوريكم انا نخدم ونوريكم. انا درت هنايا واحد شويه ديال العوينات. بسم الله. غنبداو ديما بجوج جوج مقلوبين. ثلاثة مسرحين. هي كتخدم على ثلاثة، ولكن كيخصها يكونوا بيناتهم جوج، حتى اكثر. اللي بغى يدير كثر يدير ثلاثة ديال هاد الجوج اللي كيفرقوهم. ها هما هادو هنايا. انا درت غير جوج، اللي بغى يدير ثلاثة ولا كل واحد. المهم الزواقه هي اللي مهمه. اللي بغى يدير غير جويجات بحال دابا التريكو ديال ديال البنات، يدير جويجات من هنا وجويجات من هنا، كتجي في الصباعيات كتجي زوينه. دابا نديرو واحد الصباعيه ان شاء الله. ثلاثة لا جوج ثلاثة. دابا نديرو جوج مقلوبين ولا مقلوبين بحال واحد. ها جوج ها ثلاثة. نسيت تخدمو نسيت تحسبي، حيت كيتغلط. خص الواحد يركز عليها. ثلاثة جوج الاخرين. السطر الثاني غادي نخدمو كما هو، اللي مقلوب واللي مسرح. ثلاثة بحال هكذا. خص بنادم ملي تسالي السطر تبعيه واش صحيح ولا فيه شي غلط. العقيدة تما هادو ثلاثة مقلوبين. دوك ثلاثة اللي صاوبنا مسرحين هنا، هاد السطر غيجيو مقلوبين، واللي درناهم مقلوبين غادي يوليو مسرحين. هاد الجوج. هذا راه الظهر ديال الزواق. ثلاثة جوج مسرحين، ثلاثة مقلوبين، ثلاثة مقلوبين. نبداو الزواقه في هذا، حيت دابا هذا غير لتحت ماشي مشكل. نبداوها هنا. هانتوما دابا هادو جوج مقلوبين، هادو ثلاثة مسرحين. غنخدموهم بثلاثة. ايوا ملي غنساليو غنهزو هذيك الاولى وغادي نجروها على دوك الجوج بحال كنقجوها. ها هي نخدمو عاوتاني جوج مقلوبين.
نخدمو 3 مسرحين. هاد 3 مسرحين هما اللي كنديرو فيهم الزواقه. كنشدو هاد الثالثه ها هي وكنجروها على دوك الجوج حتى كنخدموهم. هي وحده مشات ليا. نخدم هادي عاوتاني. هما 3 وهادو نجرو بها هاد الخيط اللي في يدينا كنخدمو به نعاونو به. نديرو عاوتاني جوج، نخدمو 1 2 3، نقلبو عاوتاني هذيك سميتها. حنا السطر كله غادي نمشيو به هكاك. هي بحال كان هما ولاو غير جوج، تنقصات وحده. نخدمو جوج، نخدمو 1 2 3، نشدو هذيك الاولى نقلبوها على دوك الجوج. ها هي نخدمو عاوتاني جوج، نخدمو 3. دابا غادي نخدمو الكماله ديال الزواق. هاد الجوج ها هما دوك يتخدموا كما لقيتيهم. كنقلبوا الخيط. دوك 3 اللي شدينا كنخدموا الاولى وكنزيدوا 1 العين. راه وريتكم كيفاش الزياده. وكنخدموا الثانيه صافي. نخدموا ثاني جوج. ها هي ونخدموا هذه مقلوبه. نزيدوا عين ديك اللي نقصنا في السطر الاخر نزيدوها هنايا السطر الثاني ديالها. وهذه جوج اللي بيناتهم نخدموا عين. كنزيدوا وحده. نخدموا جوج. نخدموا وحده. كنزيدوا العين. كنخدموا هادو دابا كيوليو 3 حيت نقصناها في السطر الاخر. كنزيدوها دابا هنايا. نخدموا دوك الجوج. هاد الجوج الا بغيتو تزيدوهم كتر زيدوهم. غنخدموا وحده من دوك 3 وكنزيدوا وحده وكنخدموا الثالثه صافي. هادو جوج سطور هما ديال الزواق. كيبقى السطر الاخر عادي والثالث عادي. الرابع ثاني نبداو فيه. دابا غادي نخدموا باش نقادو ديك. كنقلبوا الخيط. كنخدموا 3. دابا هذا هو وجه ديال الزواق. ها هو دابا متبان حتى تصاوبيها المره الثانيه عاد تبان. ثلاثة نخدمو هاد بجوج. ملي كتبدا تطلع الخدمه راه كتولي ساهله. داك الاول صافي
دابا هذا غادي نخدمو بحال اللي سميتها جوج مسرحين، 3 مقلوبين، جوج مسرحين، وحنا غادي نصف هنا نكملو ونرجع. انا رجعت كملتو. دابا ملي كملنا هذاك السطر الاول درنا فيه الزواقه، الثاني زدنا فيه العين، الثالث مشينا به، الثالث غادي نديرو عاوتاني الرابع دابا هذا، حيت الاول كان فيه الزواقه والثاني فيه الزياده، الثالث سميتها هذا الرابع، عاوتاني كنبداو من مدى جديد. هكا عاوتاني 3 كنشدو هادي نديروها على قدام، يعني كنقصوها، هذيك كنخدمو هادي الواحد، ها جوج، ها 3، كنشدو هاد الاولى نطيحوها على دوك الجوج الاخرين، على كنقجوهم. ها واحد، ها جوج، ها 3، شدو هادي غادي هذا دابا خصنا نبقاو نجرو به. ها واحد، ها جوج، 3، ردو معاهم البال حيت كيهربوا، يتزلقوا مع خدموا جوج. ها الزواقه هذا دابا درنا فيه الزواقه، ها نتوما كي كتجي، شتيها. كنزيد معكم هاد السطر وكملوا نتوما. هاد دابا درنا الزواق، قجيناهم بهذاك سميت هذاك السطر. هاد السطر غادي نزيدوهم وحده ديالهم اللي كانت معاهم حتى كيوليو 3. ديك وحده اللي نقصنا ها هي غنزيدوها، ما كيوليو 3. وهذه هي الزواقه، ساهله ماهله. جوج، هاد الجوج كيبقاو ديما هما كل سطر مقلوبين وسطر مسرحين. حنا زدنا دابا كملنا رديناهم 3. صافي هذه هي الزواقه. دابا هنايا غتمشيو بالسطر هكايا كيما جوج مقلوبين مسرحين مقلوبين 3، والسطر الاخر عاوتاني غترجعوا، والسطر الاخر كتبدا عاوتاني الزواقه. وها هي كيفاش كطلع، ها هي زوينه تبارك الله غزاله. يلا تكونوا نتوما ان شاء الله تعلموها حتى نتوما تصوبوها. ايوا خليتكم على خير، السلام عليكم.